إخوان اللهم بارك للجميع. يلا جينا من السوق الخوت، كنا كنتقداو المسائل ديال العيد. عواشركم مبروكه. وجبت معايا هاد الكتاكيت هادو الخوت، نتوما كتعرفوا بحق الولاعه. لقيتهم عند واحد الشخص عنده 4 كبار الخوت وواحد زويجات صغار. المهم دوك الزويجات الصغار راه ولاو كيحسبوهم ب2 دراهم، وهادو الخوت الكبار شويه ولاو كيحسبوهم ب7 دراهم. وغادي ان شاء الله يكونوا اضحيه ديال طيور السرد وطائر العوسق ان شاء الله، باش كل شيء عيد عندي في المزرعه.